Salam alaikum, bonjour tout le monde. Toujours dans le cadre de la révision de المواد de S1, اليوم غادي نشوفوا un exercice على les statistiques descriptives. ونشوفوا بالضبط comment on peut calculer la moyenne dans le cadre d'une variable continue. ركزوا معايا مزيان باسكو هذا التمرين فيه بزاف د الحوايج غنتعلموا لها. عطاونا un exercice هنايا نورمالمون عطاونا غير هاد لا كولون وهاد لا كولون. حنا باش ما نضيعوش الوقت صيبنا لي كالكول. En tout cas, عطاوني هنايا لا فاريابل اللي كندرس، لا فاريابل ديالي اللي كندرس كنسميوها لو كاركتير هو لو سالير. لو سالير سي اون فاريابل كونتيتاتيف كونتيني. كيفاش كونتيني؟ نقدر نجمعها في دي انترفال، نقدر نعطيه دي فيرغول. واخا هذا هو السالير اللي عندي بين 2000 و 2500، بين 2500 و 3000، بين 3000 و 3500. هنا هاد البارونتيز راه محلوله هنايا. وعطاوني مع غير لي فريكونس، قالوا لي انتر 2000 و 2500 50% ديال العمال كياخذوا صالير entre 2000 et 2500. صافي 20% 20% ont un salaire entre 2500 et 3000. وهنا 30% ont un salaire entre 3000 et 3500. هذه هي لا فريكونس النسبة. ولا بقيتو عاقلين بالنسبة للكالكول ديالها نكتبو هنايا اف اي كيساوي ان اي سور ان. سي بون. إلا بغيت اون بورسونتاج كنضرب في 100. هنا 0.5 فوا 100 هي 50%، 0.2 فوا 100 هي 20%. ركزوا معايا مزيان في التمرين. قالوا لي كومبليتي بعدا الطابلو ديالنا. باغي نصايب لي زيفيكتيف ديالي. كيفاش غنصايبهم؟ شوفوا معايا الفورمول هنايا. الفريكونس كيساوي ان اي سور ان. دونك الا بغيت نعرف ليفيكتيف ديالي غيولي عندي ان اي كتساوي اف اي فوا كروند ان. سي بون. دونك إلا بغيت نصايب هنايا ليفيكتيف ديالي غيولي عندي ليفيكتيف الأولاني غنشد لا فريكونس نضربها في التوتال. 0.5 فوا 20 صافي 10. 0.2 فوا 20 صافي 4. 0.3 فوا 20 صافي 6. توتال راه هو بيان سور 20. توتال ديال الفريكونس توجور واحد. إلا ما كانتش عندنا اون بورسونتاج، إلا كانت اون بورسونتاج توجور 100%. صافي. السؤال قالوا لي كالكولي عاوتاني لا مويان. إلا بغيت نجبد لا مويان ديالي نقدر نحسبها اترافير لي زيفيكتيف ديالي. غيولي عندي ان اي مضروبه، ميمكنش نضربها في 2000 ولا 2500، خصني نصايب واحد سونتر دو كلاس. انا ما عنديش رقم محدد، المعلومه الوحيده اللي عندي 10 الناس عندهم ان سالير اونتر 2000 و 2500. دونك شنو كندير؟ كنصايب سونتر دو كلاس كنسميوه سي اي. شنو كيساوي سونتر دو كلاس؟ هو 2000 اسمع بلس 2500 ديفيزي بار 2. كنعطي centre de classe 2000 plus 2500 divisé par 2 غتعطينا 2250. هنا عاوتاني 2500 زائد بلس 3000 مقسوم على جوج 2750. 3000 plus 3500 divisé par 2 3250. حسبت centre de classe. دابا جو بو ابليكي الفورمول ديالي الصوم المجموع ديال الضرب. غنجي هنا وغنصايب واحد لا كولون نسميها ان اي في سي اي. يولي عندي ان اي مضروبه في سي اي. 10 fois 2250 هي 22500. 4 fois 2750 11000. 6 fois 3250 19500. نجمع التوتال باسكو قالوا لي على الصم. نجمع التوتال نقسمو بارابور ا 20. توتال ديال لي زيفيكتيف ديالي عطني ان سالير دو 2650 درهم. يعني نقدر نقول لو سالير موين هو 2650 درهم. عندي فورمول اخرى إلا ما عنديش ليفيكتيف غنستعمل لي فريكونس. شنو كتساوي هاد الفورمول هادي؟ كنشد الصوم ديال اف اي فوا سي اي. يعني كنصايب كولون جديده سميتها اف اي فريكونس فوا سونتر دو كلاس. غنشد هنايا 0.5 فوا 2250 1125. 0.2 فوا 2750 550. 0.3 فوا 3250 صافي 975. إلا جمعتوهم شحال طلعتكم هنايا 2650 بحال الأولانية. دونك خرجت ليا نفس السالير مويان. السالير مويان هو 2650. دونك في هاد ليكزارسيس تعلمنا كيفاش يمكن لينا ننطلق من الفريكونس للإفيكتيف ومن الإفيكتيف للفريكونس. وبارفوا في بعض التمارين كيعطيوكم غير لي فريكونس. تعلمنا كيفاش نحسبوا لا مويان من الفريكونس. اون فيغا ان شاء الله دوطخ فيديو. ديسي لا جو فو دي السلام عليكم.